أورانج تقدم لكم اي تيك باش تقعدوا ديما على باج ما تفلتوا حتى نوفوتي تكنولوجيك وتكتشفوا لي ميور اكسبيريونس ديجيتال. معاك في التكنولوجيا، معاك في اللي تحبه. مساء الخير، اهلا وسهلا بكم على قناه الحوار التونسي في موعد جديد مع اي تيك سبيسيال. خرجنا من الاستوديو تاعنا اليوم باش نحكيو على ليفينمون هذا اورانج انوفيشن داي فور بزنس، ليفينمون الرئيسي نجموا نقولوا الكبير بالنسبه لاورانج في اول 2017. شنو هو ليفينمون هذايا؟ شنو اللي يتقال فيه؟ بالطبيعه بما انه الحضور كبير ياسر بالنسبه للحرفاء نتاع اورانج تونس بي تو بي، الشركات اللي تتعامل معهم اورانج، لكن زاد المهتمين واللي يحبوا يردوا لونتربريز نتاعهم 3.0. يلا نغطسوا في الليفينمون هذا. مرحبا بكم. بعد أشهر من التحضير، أورانج تونس تطلق لأول مرة في بلادنا ايفينمون كبير موجه للمؤسسات، أورانج انوفيشن داي فور بزنس. نهار الخميس 9 فيفري في قصر المؤتمرات قرابة 1000 شخص بين ممثلي الشركات والحرفاء متاع أورانج ومهتمين بالقطاع التكنولوجي حضروا في اللقاء هذا اللي جاء تحت عنوان فيت دو فوتر انتربريز اون انتربريز 3.0. اعملوا من المؤسسه نتاعكم مؤسسه 3.0. الهدف من لي بريزونطاسيون هذوما اولا هو نوريو اللي اليوم ثم اون ريفوليسيون ديجيتال في اونتران دو برودوير في العالم، واللي تونس يلزمها ما تضيعش المنعرج هذا ويلزمها تتبع الريفوليسيون هذه. من بعد الريفوليسيون هذه باش نقولوا شنو المصلحه نتاعها. فيها هدفين هما. الهدف الاول تخلي المؤسسات التونسيه ينجموا ينقصوا بشكل كبير الكلفه نتاعهم. باش ناخذ مثلا نتاع الانفورماتيك، ناخذ مثلا نتاع لي بي بي اكس، لي زيكيبمون، هذوما الكل لينوفاسيون اليوم تسمح باش الشركات التونسيه تخفض الكلفه نتاعها بشكل كبير. وقت نقول بشكل كبير معناها يوصل ل 30 و40 و50%، معناها حاجه مهمه. من بعد ثم الهدف الثاني هو تطوير رقم المعاملات، معناها الشيفر دافير نتاع المؤسسات التونسيه. اليوم المؤسسات التونسيه عندها معلومات، اما المعلومات هذه ما هيش قادره تستغل فيها، واورانج تونس بالانوفاسيون تاعها عندها دي سوليسيون اللي تسمح للمؤسسات التونسيه باش تستعمل المعلومات هذه باش تديفلوبي دي سيرفيس جدد وباش تطور الخدمات اللي تعمل فيها للحرفاء نتاعها. الرسالة واضحة من ايفينمون كيف اورانج انوفيشن داي فور بزنس، هو وضع الشركات التونسية امام الامر الواقع. المارشي اليوم ولا مونديال، والشركات التونسية يلزمها تتطور اذا تحب تلقى بقعتها في عالم اقتصادي اصبح منفتح اكثر واكثر ويعرف منافسة كبيرة. لذلك جاء الوقت باش نشوفوا لي توندونس جديدة ونقفوا على احدث التكنولوجيات. احنا صحيح من سنوات نخدموا avec le monde des entreprises où on est très proche de nos clients. Mais peut-être حاجة جديدة c'est que on veut le faire savoir. On a le savoir-faire, mais maintenant on veut le faire savoir à tout le marché. C'est qu'on est présent, on a un capital confiance très important مع الشركات ونحبوا on le développe encore plus. Et je pense que Orange, en tant qu'acteur mondial des télécommunications, son rôle aussi, c'est d'expliquer, d'éduquer, de dynamiser un peu le marché autour de l'économie numérique. تقريبا عرفنا توا الهدف نتاع اورانج من ليفينمون الكبير هذا. هو في الحقيقة مش هدف بل أهداف. توا جا الوقت باش نغطسوا أكثر في الحدث هذا. ماشي في بالكم عرفتوا شنو اللي صار؟ رحلتنا مازالت ما بداتش. مرحبا بكم في اورانج انوفيشن داي فور بزنس. ليفينمون يتركز اساسا على دو بارتي، والبارتي الاولانيه في صاله غادي مليانه بالضيوف وبالانفيتي اللي حضروا باش يشوفوا 3 بريزونطاسيون. الاولى على الانترنت اوف ثينجز، الثانيه على ترانسفورماسيون ديجيتال، والثالثه على لونتربريز 3.0 اي لاي تي خاصه. هات نعملوا حوصله نشوفوا شنو اهم ما تقال في البارتي الاولانيه، تنحكيو بعد على البارتي الثانيه على شنو ترتكز. تابعوا معنا.
في وسط صالة كبيرة مليانة بالحاضرين وعلى امتداد تقريبا 3 ساعات أورانج إنوفيشن داي فور بزنس نوع من الكونتوني في البرنامج دي بريزونتاسيون لكن زاد فن وإلوزيون. البداية كانت مع سكتش للفنان كمال التواتي اللي سجل حضوره حتى في التجارب متاع لي سوليسيون الموجودة في الهول البراني. 3 اكس تم التركيز عليهم في البارتي الأولى وخلينا نقولوا 3 اكس يمثلوا لي توندونس متاع اليوم بالنسبة للتكنولوجيا. البارتي الأولى كانت مخصصة للآي أو تي، واحد من أبرز الطاقات التونسية اللي تخدم على الانترنت اوف ثينكس. شكيب غربي هو اللي قام بالبريزونتاسيون الاولى وهو زاد اللي حكى لنا وجاوب هل المارشي نتاعنا اليوم حاضر للاي او تي؟ Le marché tunisien, est-ce qu'il est prêt? C'est une grande question. En tout cas, aujourd'hui, l'IoT, c'est un marché qui est mondial. C'est une croissance à 2 chiffres. C'est plus de 53% de croissance entre 2013 et 2018. Donc, le marché tunisien, je pense qu'il doit entrer dans la course, en tout cas, de l'IoT. Est-ce qu'il est prêt? Oui, il est prêt, parce qu'il y a déjà des impulsions de l'État pour développer l'IoT. Donc, il y a une première démarche qui est l'impulsion de l'État au travers d'infrastructures à déployer. Donc, il y a des licences qui doivent être libérées pour le marché de l'IoT. Il y a un écosystème qui doit se structurer autour de ça. Donc, un écosystème de services, un écosystème d'entreprises, de start-up, des jeunes qui développent des choses dans des challenges à l'université, dans des écoles. Donc, il y a déjà des prémices, des petits bourgeons. Maintenant, ce qu'il faut, c'est accompagner ces bourgeons-là pour grandir, pour croître, pour développer ce marché de l'IoT au niveau mondial. Et la réflexion, elle n'est pas de dire est-ce que le marché tunisien, il est prêt? C'est est-ce que les Tunisiens sont prêts à attaquer le marché mondial de l'IoT? C'est plutôt ça qu'il faut se poser comme question, c'est plus que de se voir comme un marché. Le marché tunisien en soi, il est petit. Or, les domaines de l'IoT ou même de l'informatique et de l'Internet sont des marchés mondiaux et il faut penser mondial. Donc, le marché tunisien, il y a des talents en Tunisie, donc qui peuvent développer ce type de technologie, qui peuvent être impulser des nouvelles réflexions, des nouveaux services, des nouveaux usages, mais il est nécessaire de créer tout un écosystème d'accompagnement, d'incubation, d'accélération. في عالم تغير فيه الحجم متاع الاكران ولا للموبيل فيه الكلمه الاولى، الشركات ولات مدعوه انها تخدم على ترانسفورماسيون ديجيتال اللي مثلت المحور الثاني اللي ركز عليه اورانج انوفيشن داي فور بزنس. La transformation digitale, c'est un moyen d'efficacité, de dynamisme et surtout de nouveaux business, de nouvelles actions. Et toute entreprise, tout individu, toute société se transforme et doit se transformer. Et plus vite vous démarrez cette transformation, plus vite vous serez prêt par rapport à vos concurrents. Et donc on est vraiment en train de transformer les business models, notre manière de travailler, et on le fait grâce au mobile, grâce aux solutions qui sont maintenant à notre disposition. Et Orange est pas un acteur que du mobile et d'un réseau télécom. Orange est un acteur de solutions innovantes et solutions différenciantes pour amener les bons services et le support de cette transformation digitale. في البارتي الثالثة بعد الانترنت اوف ثينكس بعد الترانسفورماسيون ديجيتال سؤال يطرح نفسه جاوب عليه فيليب لابلان السي او نتاع اورانج كلاود فور بزنس. كي اي تي بور لونتربريز 3.0؟ اون بارتي تم التطرق فيها للحديث على الاي تي على الكلاود وكيفاش يتكامل مع الخدمة مع الترانسفورماسيون ديجيتال والاي او تي باش يحطوا لونتربريز على السكة وبداية الطريق باش تولي انتربريز 3.0. ليفينمون يعتمد على 2 بارتي كما قلت لكم، البارتي الاولانيه لي بريزونتاسيون الداخل، لكن البارتي الثانيه لي كوان دو ديمونستراسيون. كمان الناس اللي حاضره هنا لازم تشوف شنو فما في لي سوليسيون تاع اورانج، لان نحن ديجا قدام البارتي نتاع الفيزيو كونفيرونس. تعملوا حوصله شنو اهم فما في لي كوان دو ديمونستراسيون هذوما وشنو اللي تم تقديمه من لي تكنولوجي اللي تخدم عليها اورانج تونس. تابعوا معنا. اورانج انوفيشن داي فور بزنس مش مجرد مجموعه من المختصين حاضرين يحكيوا وناس يسمعوا فيهم، دي سلايد يتعداو وناس تتفرج، لكن زاد فرصه للناس اللي كانوا حاضرين باش يجربوا عن قرب لي سوليسيون جديده نتاع اورانج تونس واللي باش تطلقها في 2017. دي سوليسيون جديده تعرف طريقها لاول مره للمارشي التونسي. اليوم في الاورانج انوفيشن داي فور بزنس عندنا 10 ديمونستراسيون، 10 معناها تجارب نوريوهم للحرفاء نتاعنا والدي بروسبي اللي جاوا يشوفوا باش يحبوا يطلعوا زاده 10 تجارب جدد دو لينوفاسيون اللي هما ما كانوش موجودين في تونس واللي تو جبناهم واللي اون فا كوميرسياليزي بشكل كبير في 2017
ومعناها معناها ننصح كل المؤسسات اللي تبوز دي كيستيون على كيفاش تنقص الكلفه نتاعها، كيفاش تطور رقم المعاملات نتاعها، نشجعهم باش يشوفوا لي زينوفاسيون هذوما، خاطر جو بونس برشا من لي زينوفاسيون هذوما ينجموا يعطيو معناها فالور اجوتي تري امبورطونت للمؤسسات التونسيه. في الهول البراني بين قهوه ولا كاس جو الناس كانت لهم الفرصه باش مسوا وجربوا وشافوا كيفاش تخدم لي سوليسيون هذوما، دي سوليسيون كيما اليونيفايد كوميونيكيشنز، دي سوليسيون تاع تليفوني فيكس كومبليت، والا خدمه على الاي هيلث كير، الخدمه اللي معروفه بها اورانج من قبل على استعمالها للتكنولوجيا باش تخدم في الميدان الطبي، سمارت ميترينج، الفليت مانجمنت، واحد من ابرز المشاكل اللي تعرفها شركات اليوم، وكيفاش نجم تعمل الجيستيون تاع الفلوت نتاعك نتاع الكراهب، حاجه تصلح مثلا في الدومين نتاع الصحه ولا في الشركات الكبيره. لكن زاد كان فما موعد مع دي سوليسيون تاع كلاود واي تي سيرفيسز، الكلام على الكلاود نتاع اورانج، لي سوليسيون تاع ديزاستر ريكفري، ولا دي سوليسيون تاع مونيتورينغ افونسي بالنسبه للسيرفيس اي تي، كلها كانت محطوطه على ذمه الناس باش جربوا وشافوها عن قرب وشافوا لي زافونتاج نتاعها. الفرصه تعطات للناس باش يجربوا، لكن زاد باش يسمعوا دي سبيسياليست. ليفينمون نتاع اليوم اورانج انوفيشن داي فور بزنس ماهوش مجرد ايفينمون كان حاضر جوست باش نسمعوا الكلام على تكنولوجيات جديده، لكنها بدايه تجربه استراتيجيه جديده اطلقتها اورانج تونس ابتداء من 2017 باش تحكي على لي سوليسيون تاعها الموجهه للمؤسسات. تجربه هي خطوه اولى في ايفينمون باش يرجع في السنوات الجايه. ان شاء الله نحبوا نردوه événement annuel destiné aux entreprises pour présenter les innovations, pour présenter شنو ثم جديد en matière de technologie. معناها احنا مش هوني معناها c'est pas l'objectif هكا de présenter des solutions ولا des produits spécifiques, mais surtout de présenter tout ce qui est nouveau en termes de technologie dans le monde. الحاجة الإيجابية بالنسبة لأورانج إنوفيشن داي فور بزنس هو أنه يحط أورانج تونس على خط السباق والمواجهة والمنافسة مع لي زوبيراتور لي كونكورون تاعها بالنسبة للي سوليسيون الموجهة للشركات. المرة هذه الكلمة للإنوفاسيون، الكلمة للي سوليسيون جديدة، وشكون اللي عنده ما يقول أكثر في روحه بالنسبة للي سوليسيون هذوما، بالنسبة للخدمة على التكنولوجيات الجديدة. أورانج تونس تحط البار عالية ياسر لهنا وتبعث رسالة للمنافسين متاعها، نحن موجودين، اللي سوليسيون متاعنا بي تو بي حاضرة باش تساعد الشركات التونسية انها تولي لونتربريز 3.0. وانا هذا بالنسبه لاي تيك اليوم اللي ركزنا فيها وخصصناها حصه كامله باش نحكيو على اورانج انوفيشن داي فور بزنس، ايفينمون هام جدا بالنسبه لاورانج تونس وباش يرجع كل عام مع لي توندونس تكنولوجيك جديده. اي تيك وفات كيف ما قلنا لكم، دونك نتقابلوا معكم ان شاء الله الجمعه الجايه من الاستوديو نتاعنا، استوديو اي تيك العادي نرجعوا له بالطبيعه وين فما اخبار تكنولوجيه جديده كالعاده تلقاوها على قناه الحوار التونسي. تحيات محمد علي السويسي، في الامان. أورانج تقدم لكم اي تيك باش تقعدوا ديما على باج، ما تفلتوا حتى نوفوتي تكنولوجيك وتكتشفوا لي ميور اكسبيريونس ديجيتال. معاك في التكنولوجيا، معاك في اللي تحبوا.